ما ان يغضب اله حتى ندفع بقربان، ما ان يفرح اله حتى ندفع بقربان. افتح السابقة اله وقرابين وسفر من الرقص، وتحمل قابيل حتى يغول وطاح بهابيل. اني العبد الفقير، اني العبد الفقير الهارب من جحيم ذاكره مخطوبه. اقسم بكل الاديان والمعتقدات والرسم، بكل مناف الجحيم، بكثر التراب كحلت بيها عيوني قبل لا تشم طاسة ماي وراي والغروب وهي تفرق على خدد مع مشنوقة خجل. من يوم وصلت هنا صرت ما اعرف انا منو. مات. اني اساسا شي يدور عن شي. انت شو تريد من عندي ها؟ شو تريد؟ شو تريد من انسان ما يشبه اي انسان، مجرد حقيقة ما تشبه كل الحقائق. هو انا نفسي اعرف انا منو. انا منو؟ لان صعب على ذاكره ما تكتب اول مشوار. تقدر تدلك على اسمك وعنوانك واشياء. صدقوني ماكو بهذا الراس، هذا الراس لك، هذا الراس ماكو غير فكرة غير اسمها الهروب وخارطه ودليل اتخلص من اول محطة. الدرب كله اردد، كله اردد، كله اردد، الدرب كله نشتري لك ما خجل، حتى سراوي ما خجل، وخلصت بس دواء وما تمرجحت احلامي وايامي سوا. نشتري لك ما خجل، حتى ساوي ما خجل، حتى ساوي ما خجل.